الشوط الاول الشوط الثاني؟ الحمد لله فكيف تشوف كانت الكرة في شوطين بجوج، فالحمد لله اللعابة كانوا واعيين بواحد المسؤولية اللي عليهم، كيف تشوف كان علينا واحد شوية الضغط، فالحمد لله لكل المجاهدين نصيب، حنايا تنخدموا ربي ما خيبناش، فتنبغي نشكر الطاقم كله من ستاف من ميديكال من اللي شارج ماتيريال، فاحنا عائلة الداخل، فكيف تشوف كانت الفرحة لي وهي زميلة تنتقلوا للدور الثاني، فالحمد لله هذه غير البداية وباقي غادي نديروا ثاني إن شاء الله. الجمهور حضر بكثافة، شنو الرسالة ديالكم بعد التأهل؟ فتنبغي نشكر الجمهور، فتنقول لهم شكرا من القلب، فهما ديما معنا وهما ديما مساندينا اللي تيكونوا في التيران واللي تيكونوا برا التيران، فتنبغي نشكرهم وتنقول لهم شكرا لكم، تنقول لكم اجيو ساندوا الفريق، فهذا الفريق بحاجه مساليكم والزعيم كله بحاجه مساليكم باش نرجعوا الزعيم البلاصه ديالو المعتاد. شفنا اللعابه قدام ديال فريق الجيش الملكي حتى هما جاو كيساندوكم، شنو الاحساس ديالكم بهذا الدور؟ الحمد لله الكيان ديال فريق الجيش الملكي فهو كبير، ف لي زانسيان زوار وكل شيء، فهما تيحضروا باش يفرحوا الزعيم، فالحمد لله كيف تشوفوا حنا ما خدناهمش في التيران كيف ما جا الجمهور وساندنا، فحنايا خدمنا واحد الكره اللي جميله، تنبغي نشكر كل شيء اللي على هذه الكاليفيكاسيون، والحمد لله باقي الخير ان شاء الله. الحمد لله فوز مستحق، وعانينا بزاف في هذه المباراه هذه، كنا عارفين فريق الخصم كان غادي يخلق المفاجاه وكان غادي يوقف لنا مزيان، كما شفتوا فكنظن ان فريق بيراميدز جا يعني وقاري فريق الجيش الملكي قاري مزيان، فالحمد لله خلقنا فرص في الشوط الاول، ما بغاتش تدخل في الشوط الاول، بقينا مركزين الحمد لله، وتسالينا الهدف اللي ريحنا واحد شويه، وكنا يعني محتاجين اننا نفوزوا في هذه المباراه، كان علينا واحد الضغط كبير، كنا باغيين نربحوا هذه المباراه باش نرتاحوا واحد شويه ونفكروا في المباريات اللي جايه ان شاء الله. بالنسبه للجمهور كنشكرهم، لان بصراحه اليوم راه هما اللي فازوا بهذه المباراه هذه، لان ساندونا بواحد الشكل كبير، ودائما زعما معروف على فريق الجيش ماشي غير اليوم، ولكن اليوم بصراحه راه قدموا اللي عليهم. وبالنسبه للمدرب الشيء اللي عطانا بين الاشواط، فبالعكس يعني كان راضي على الاداء في الشوط الاول، كانوا بعض الحوايج اللي تقنيا تكلمنا عليهم، حاولنا نطبقوا داك الشيء اللي قال لنا، وتاثر لينا هذا الفوز هذا الحمد لله اللي كنهديوه للجماهير ديالنا. On voulait se qualifier aujourd'hui. Et parce que bon, le dernier match en déplacement, ça serait en période de Ramadan, à 16h, en plein soleil. On voulait éviter le piège du Togo. Donc c'était important pour nous de se qualifier aujourd'hui. Maintenant, je pense qu'elle est amplement méritée, même si le score est court. Mais sur l'ensemble, on a eu quand même des situations très dangereuses. On tire sur le poteau. On aurait mérité de marquer un but ou deux de plus. Bon, voilà, mais l'essentiel a été fait. Le plus important pour moi, c'est ce groupe qui, pendant 11 matchs en 35 jours, a eu des résultats très intéressants. Et surtout, a mis de l'intensité, de la qualité dans ces matchs. Donc, je le dis, je le répète, bravo au groupe, parce que le groupe est extraordinaire. Mais aussi bravo à tous ceux qui travaillent avec moi, le staff technique, le staff médical, tous ceux qui permettent, le préparateur physique, qui permettent à ces joueurs d'être bien préparés, notamment sur le plan physique, et surtout de ne pas avoir de blessés, parce que la clé des 11 matchs, ça a été que j'ai pu avoir tous les joueurs à ma disposition sans avoir de blessures. On avait de la fraîcheur physique encore à la mi-temps, les joueurs se sentaient bien. Ce qu'on voulait, c'était mettre de l'intensité pour marquer au moins un but et gagner ce match. Et c'est ce qui a été fait, donc voilà, je félicite encore une fois les joueurs et le groupe parce qu'ils ont été extraordinaires depuis 5 semaines. Alhamdoulilah, comme je l'ai dit, c'est un peu plus facile. مقابله كانت صعيبه، حنا كنا عارفين بلي بيراميدز غتجي باش تدي على الاقل نقطه ولا 3 بوان، مي حنا كنا عازمين بالرجال ديالنا اللي الصراحه مشكورين من المنبر اللي ادينا واحد الاداء اللي جيد، تبعنا التعليمات ديال الكوتش بما يعني داك الشيء اللي كان خصو يدار درناه، وتوفيق كيبقى الله سبحانه وتعالى، ربي وفقنا. كنبغي نشكر الجماهير العسكريه اللي ساندتنا طيله 90 دقيقه، وكنبغي نشكر واحد الناس كيف ما قلت للاخوان، واحد الناس اللي ضروري خصنا نجبدوهم، اللي هما كيساندونا بزاف، اللي هما وكيعاونونا في الريكيبيراسيون، اللي هما ستاف ميديكال كيعاونونا بزاف، كنبغي نشكرهم، وهذا الفوز هذا كان ديال جميع مكونات النادي.